اروح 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 تشوف غوالي. وصفة اليوم سهلة وبنينه وكاع تحبوها. المهم جيب البطاطا مفوره في الماء والملح، وجيب فرشيطه وقعد معس فيها وهي سخونة، معسها تولي des pâtes دايرة كيما هاك. دير لها شوية فلفل كحل وما تكثرش كيما انا هنا قعرتها. زيد لها قرصة تاع ملح وافتح حبه الفرماج الاولى حطها، افتح الزوجة حطها، افتح الثالثة كلها. طبيعة فيا الله غالب. هنذوق الفروماج بنين ولا مش بنين، وعاود خلط كلش، زيد له شوية معدنوس جاي في ال pistache، ما يهمناش la couleur صح في البنه. عاود خلط، حطها على جهة ونروحوا نخدموا la chapelure. جيب الخبز اليابس وطحن بيدك، غير بيدك برك وطحن، surtout المصاوات تساعدهم، هذه تجيهم غير سهلة. غربل كيما كفات كبير رمية الرقيق هذاك هو اللي ديرو. هذه هي la chapelure. حنا خالعينا des fois تكون في supérette تسمع طفله دخلت خويا اعطيني la chapelure، تحسبها كاع حاجة كبيرة. la chapelure خبز مطحون، ادمر ذوق مريقله، ارمي الفرشيطه. Good. ونعاودو نزيدو نخدمو la chapelure. المهم اللي عندك سكرفاج ولا حاجة ولا طحان طحنها به، انت تحب لا كنت masso طحن بيدك برك وقدام. المهم غربلها مليح برك، نحي هذاك الفتر خشين باش تولي رطبه. وما تنساش دير قلوبه وحب وجماجم متابعه. شوف الفوق لما دير متابعه، دير متابعه. هذاك هو الغربال. كسر حبه البيض الاولى، زيد كسر حبه البيض الزوجة، زيد لهم متابعه، زيد commentaire شباب كيما انت شباب، وخلط دير كيما هاك، قرصة ملح وخلط بزاف. جيب مغرف ورفد هاكا كعبوره كبيرة كيما وكعبرها، ديرها ثقبه في الوسط، جيب غير براس الخدمي دير لها غير شوية فروماج. حبه الفروماج قسمها على اربعة، ما تكثرش الفروماج الداخل باش ما يذوبش الفروماج من بعد تفتح لك. ايا وشغل كيما ندير هذيك ما عرفتش نشرحها لك، كيما ندير دير كور ولا باز وحط، كور لاباز حط، كور لاباز حط، حتى تكمل كاع الكمية تاعك. ما ديرهمش في البيض، البيض خليه هو التالي، كي تكورهم كاع باش ما يقعدوش يلصق لك في يديك. التالية حطها في البيض، غمسها في البيض، عاود غمسها في la chapelure. المهم غمسها قلبها، غمسها قلبها، راه باينة الطريقة. صاي كمل كاع الكمية تاعك كيما هكا، حطها في الطبسي، روح شعل النار، حط المقله المسخوطه، دير زيت محركة، هذا قليت به الفريت، وهذا والله ما على بالي تقول vidange كحل، مش عارف راني قالي به. المهم ديرهم يتقلاو، كي يتحمروا اقلبهم، باينة تسمى هذه سهلة، ما عنديش كيفاش نوريك فيها. هذا ما كان غوالي، هذه هي المعقوده غوالي، معقودة ب la chapelure نسيت ديروها كان عليه. المهم غوالي كي طيب نحيها. تحب دير papier cuisson باش تمص الزيت، وقيلا هي ما تمصش الزيت، انا ما درت لا papier cuisson لا والو، دمر وخلاص غوالي. المهم راه سخونة هنا تشلفط حامية، شنو نشوف فيها باغي ناكلها بصح جاتني سخونة، خليت كاع كملت المعقوده من بعد سهل. تشلفط يا محين، هذيك من هيك راه تبان هي الاولى، هي اللي طابت الاولى، تكون باردة شوية مليح. اصلا papier cuisson ما يمصش الزيت، papier serviette. اوه يا غوالي، ها اوه اوه مشخشخة فرامج مشخشخة فازوا. تهلاو غوالي تهلاو، هذا هو الفيديو كمل صح، bye سلام. يا ما تنساوش المتابعة ودخلوا هذيك بالانستغرام هذا والفيسبوك، ديروا لنا متابعه تما ماكم شوفني نشوف فيها وهي تشوف فيا. هيا bye.